عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه، وهذه الحلقه رقم 613، ونعطي فيها لمحه عن تطرف والي الصلاه الاموي في مصر. احنا في الحلقه السابقه تعرضنا لعمرو بن العاص الحرامي اللي هو سرق كام اردب ذهب من المصريين. الحقيقه مع كده ان عمرو بن العاص كان ارحم بالمصريين ممن جاء بعده. فنشوف بقى مين اللي جاءوا بعده وعملوا ايه. مش كانوا بس بياخدوا الاموال، ده كانوا بيقتلوا الناس الغلابه. يقول مقريزي في الخطط عن البطرك الاسكندروني، اللي هو قعد ربع قرن، يقول لك مات سنة 106. يقول لك ومرت به شدائد صودر فيها مرتين، أخذ منه فيها 6000 دينار. وفي أيامه أمر عبد العزيز بن مروان فأمر بإحصاء الرهبان فأحصوا، وأخذ منهم الجزية عن كل راهب دينار. يعني هنا صادر اللي هو عبد العزيز بن مروان اللي هو أب عمر بن عبد العزيز، صادر الرهبان، وصادر فرض جزء على الرهبان، وصادر البابا. وبعدين لما ولي مصر عبد الله بن عبد الملك بن مروان اشتد على النصارى، واقتدى به شريك بن قرة بن شريك في ولايته على مصر، وأنزل بالنصارى شدائد لم يبتلوا قبلها بمثلها. مش طبعا هو ما شرحش، هو على فكرة المقريزي كان متعصب جدا ضد النصارى أو ضد الأقباط المصريين. يورد المقريزي بعد التفصيل فيقول وكان عبد الله بن الحبحاب، ولا حبحاب ما زي ما يكون بقى، متولي الخراج قد زاد على القبط أو الأقباط قيراطا في كل دينار، فانتفض عليه عامة الحوف الشرقي من القبط أو الأقباط، فحاربهم المسلمون وقتلوا منهم عدة وافية في سنة 107. شوف دول بيسموهم أقباط، وبيعمل بيقول لك دول المسلمين حاربوهم وقتلوا منهم كذا كذا. الحوف الشرقي اللي هو الآن اسمه محافظة الشرقية والدقهلية اللي هو شرق النيل يعني. ده كان الموضوع ده كان سنة 107 هجري. في واحد تاني كافر عريق قوي اللي هو والي الصلاة اسمه أسامة بن زيد التنوخي، بيقول لك اشتد أيضا أسامة بن زيد التنوخي على النصارى، يعني قصد المصريين، قصد المصريين يعني، وأوقع بهم وأخذ أموالهم، ووسم أيدي الرهبان بحلقة حديد فيها اسم الراهب واسم ديره وتاريخه. يعني راح حاطط حلقة حديد على كل واحد راهب، وبعدين كل واحد بقى من غير حلقة حديد قطع ايده، فكل من وجده بغير وسم قطع يده من الرهبان الغلابة. وكتب إلى الأعمال بأن من وجد من النصارى وليس معه منشور أن يؤخذ منه 10 دنانير. ثم كبس الديارات، يعني الأديرة، راح جاي هاجم على الأديرة، وقبض على عدة من الرهبان بغير وسب، فضرب أعناق بعضهم وضرب بقيهم حتى ماتوا تحت الضرب. الناس اللي هم مش حاطين وسم على ايديهم من الرهبان ضرب أعناقهم ولقين قاعد يضرب فيهم لما ماتوا. ثم هدمت الكنائس وكسرت الصلبان ومحت التماثيل وكسرت الأصنام بأجمعها، وكانت كثيرة في سنة 104. والخليفة يومئذ يزيد بن عبد الملك. على فكرة يزيد بن عبد الملك ده كان خليفة فاسقا. المهم، والآن مهمة متولي الخراج هي سلب أموال المصريين بما يملأ خزائن الأمويين ويشبع نهمهم من المال السحت. فقد أعطى والي الصلاة الشيطانية متولي خراج مصر سلطة مطلقة عسكرية وقضائية وسياسية. يعني والي الصلاة إذا ما كانش هو والي الخراج ففي واحد والي خراج تاني يقوم هو يأمره بقى اعمل اللي أنت عايزه، همشي تجيب فلوس. يعني هو الذي يقدر الضرائب، هو الذي يجمعه، هو الذي يقتل، هو الذي يحاكم إلى آخره. ما فيش محاكمة، هو كان في قتل على طول. والمصري الذي يعجز عن دفع المطلوب منه يقتل. ومعه طبعا الجيش العربي، وكان بيقتل مين؟ الفلاحين المصريين اللي هم بيسموهم النصارى. والموظف الثاني ده اللي هو أسامة بن زيد التنوخي متولي الخراج استغل سلطته في معاقبة الرهبان المسلمين، وبأن يسم يعني يعمل عليهم وسم يعني وشم يعني للتحقير. وبعدين
يقتل الذي لا يكون عليه وشم إلى آخره. الخليفة هشام بن عبد الملك أمر بذلك بعد الظلم، ولكن لم ينفذها الوالي حنظلة بن صفوان الذي بالغ في الضرائب وقام بإحصاء المصريين وبهائمهم احتقارا له. قعد يعد المصريين ويعد البهائم اللي تبعهم. بل ووصف المصريين كما فعل الوالي السابق والرهبان، وعوقب من لا يحمل الوسم في يده بقطع يده. يقول المقريزي: فلما قام هشام بن الملك في الخلافة كتب إلى مصر بأن نجري على النصارى على عوائدهم من العهد، فقدم حنظلة بن مصر بن صفوان أميرا على مصر في ولاية الثانية، فتشدد على النصارى وزاد في الخراج وأحصى الناس والبهائم، وجعل على كل نصراني وسما صورة أسد وتتبعهم، فمن وجد بغير وسم قطع يده. بسبب هذا الظلم المتطرف بقى الفلاح المصري اللي هو بيستحمل الغلب اضطر ان هو يثور في الدلتا والصعيد، فتمت اخماد ثرواته يعني ثوراتهم بكل عنف وقسوة. يقول المقريزي: انتقد القبط او الاقباط اللي هم المصريين يعني بالصعيد وحاربوا العمال اللي هم جباة الضرائب في سنة 21، فحوربوا وقتل كثير منهم. وثم خرج ببدنس وحزم بيدنس قائد مصري بسمنود، وحارب وقتل في الحرب، وقتل معه قبط كثير سنة 32. وبلغ الظلم مداه بالتنكيل بالبطرك اللي هو البابا القائد الدين المصريين واذلال وهنته بين المواطنين، فقد اعتقله الوالي الاموي وفرض عليه غرامة لا يستطيع دفعها، فاضطره لأن يسير في أنحاء مصر ومعه أساقفته يتسول من المصريين دفع الغرامة، فما استطاعوا سدادها كلها. غرامة كبيرة والناس غلابة مش معهم فلوس بسبب ما هم في فقر. فعاد المترك يائسا إلى الوالي وأعطاه ما جمع، فأفرج عنه الوالي لأن الغرض كان إذلال البابا. يقول مقريزي: وقبض عبد الملك بن موسى بن نصير أمير مصر على البطرك ميخائيل فاعتقله وألزمهم بمال، فسار بأساقفته في أعمال مصر يعني في بلاد في القرى والمدن المصرية يسأل أهلها، فوجدهم في شدائد فقراء، فعدل الفسطاط ودفع على عبد الملك ما حصل له فأفرج عنه. سقطت الدولة الأموية وهزم الأخ مروان بن محمد في موقعة الذهب وطفش من العباسيين، وهم العباسيين وراه لغاية لما وصل مصر وجم يعني هو كان وراه ووصل مصر. وطبعا كانت مصر بقى في الوقت ده خلاص خدها، وهو في الأزمة بتاعته ما رحمش المصريين، يعني كان معاه جيش مهزوم لكن المصريين كانوا غلابة، فاستخدم جيشه في إذلال المصريين. تقول الرواية: ثم خلفت القبط أو الأقباط برشيد فبعث إلى مروان محمد لما قدم مصر وهزمهم. والمقريزي يقول بقى على اللي عمله مروان بن محمد وهو في مصر بعد ما اتهزم من العباسيين. يقول لك ان البطرك المصري اللي هو البابا يقول: فنزل به بلاء كبير من مروان وبطش به وبالنصارى. ويقول المقريزي عن فظائع ارتكبها مروان بن محمد بالقرى والمدن المصرية، يقول لك: وأحرق مصر وغلاتها، ودخل دير وكان فيه نساء يعني. يقول عما فعله بالأديرة والرهبات من أسر واغتصاب. يقول لك: وأسر ده الأستاذ مروان بن محمد، وأسر عدة من النساء المترهبات ببعض الديارات يعني الأديرة يعني، وراود واحدة منهن عن نفسها عايز يغتصب، فاحتالت عليه ودفعته عنها بأن رغبته في دهن معها إذا ادهن به الإنسان لا يعمل فيه السلاح، وأوثقته قالت له يعني قالت: أنا معايا الدهن ده لما الواحد يحطه عليه السلاح ما يعملش فيه. فهو طبعا خاف لحد يقتله، فقال لك: فين ده؟ طب ازاي؟ قالت له: انا يعني هوريك. وثقته وانكته تديره في نفسها، فتمت حيلتها عليه واخرجت زيتا ادهنت به، ثم مدت عنقها فضربها بسيفه فأطار رأسها. يعني هي عايزاه يقتلها.
قالت له اهو انا هحط ده هنا اهوت وشوف بقى السيف مش هيعمل فيه. فهو الراجل بيجرب، راح شال ضربها بالسيف، فصل رأسها عن جسدها، فعلم أنها اختارت الموت على الزنا. يعني هذه راهبة مصرية شريفة عفيفة أقنعت ذلك الخليفة الأموي الفاسق الفاجر مروان بن محمد ابن مروان بن الحكم الذي يريد اغتصابها بأن معها دهنا يقي الرقبة من الذبح فلا يستطيع السيف أن يقطعها، ودهنت رقبتها وطلبت أن يجرب ضرب رقبتها بالسيف ليتأكد من قولها، فضرب رقبتها بالسيف فقطعها، فعلم أنها اختارت الانتحار والقتل لتحفظ شرفها. يعني نكتفي بهذا. أهلا وسهلا بكم أحبتي، ونرجوكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.